قراو الاعلان تاع التوظيف بلي voilà، وكاين مثلا قداه من منصب عمل في ال domaine تاع la soudure، électricien، mécanique، الاخر. نديروا les tests وننجحوا، واحد فينا ما يدخل يخدم، تريحوا انتم كيما راكم ويجيب لنا جماعة منا ومنا. كان الشركة سيغما، خاص العمال تاع سيغما، انه وعدونا باش نطلعوا l'ACES كيما رانا، لكن هو لا، جاي بالريفينا، اخرين يسحقهم، اخرين ما يسحقهمش. نطلبوا لجنة تحقيق في التوظيف، راه واقع فيها بن عميس، ولاد الشخصيات راهم يخدموا والزواوله هذو مساكن ما كانش. انا دخلنا بطريقة قانونية على يد مكتب تاع التشغيل تاع عين ميلاد، تاع ال bureau main d'œuvre. من اللي دخلنا الاولى ب 100 ومن بعد زادوا ويزيدوا على، قال لك هذه المناصب هذه على اساس راح نكملوا باش نخدموا في l'usine. كي كمل l'usine دركا راهو ينتج، قال لك احنا ما نحتاجوش هذا العدد، لازم نقصوكم.